اذكر زها حديد. شبعاد، أين نحن من شبعاد؟ أليست المرأة؟ المرأة هي الكل، إذا لم نقل لا حياة بدون مرأة. ماشي ماشي. انس، قناة خابروني يردون خبر اليوم المرأة. خبر؟ اي خبر. وانا جاي افكر شنو الخبر يكون مختلف، مو مثل الاخبار السابقة، لازم يكون شيء مهم. هو احنا نريد خبر مضبوط. شنو للمرأة؟ شنو لقيته؟ تعال. شنو؟ تعال، ثبت كاميرتك، حط هنا الكاميرا على راحتك. أنا أمانة نصار، لاعبة منتخب بالرماية مسدس. ب 2009 صار وياي حادث انفجار. ب 2012 دخلت رابطة شؤون المرأة لذوي الهمم، من بعدها دخلت من خلالها دخلت الرياضة اللي هي ساحة ميدان، أول بطولة إلي بطولة العراق ببغداد، أخذت المركز الأول. بعدها سحبوني منتخب الماليزيا والإمارات، الإمارات أخذت المركز الثاني، وماليزيا أخذت 3 ميداليات ذهب. وبطولاتي الخارجية والداخلية، الداخلية بالعراق أخذت مراكز الأول والثاني. ب 2016 أخذت 3 ميداليات ذهب، وب 2017 حولت للعبة الرماية اللي هي أنا هسه حاليا لاعبة منتخب وطني رماية، أخذت البطولة المركز الثالث والرابع. جدا ممتنين للبيت الثقافي اليوم لوقوفهم بجانب المرأة من ذوي الاحتياجات الخاصة وتكريمها بهذا اليوم العالمي اللي هو يوم المرأة العالمي. وجدا ممتنين لتفاعل قنوات الإعلام لتواصلهم معنا. تحياتي لكم، ظلال الحكامي، مؤسسة مدارس إيليا الأهلية.